يا صباح الخير، يا صباح الفل والياسمين عليكم يا حبايبي. هنعمل النهارده مع بعض روتين تحفيزي كده عشان تشجعوا معايا. طبعا بعد ما روقت الشقه دخلت على طول على المطبخ عشان اجهز الغدا. اول حاجه بقى طبعا لازم المواعين اللي انا كنت غسلاها دي غسلاها من بالليل، وحطها الصفة ارصها بقى مكانها الاول كده واظبط دنيتي. انا بجيب حاجه واسعه كده وبصفي عليها المواعين كلها. آه، عندي صفاية للأطباق بس مش بتاخد المواعين كلها، فأنا يعني ركناها أصلا على ما أجيب واحدة كبيرة شوية. بجيب بقى صينية كبيرة كده وعندي طبق غويط برضو بصفي بقى المواعين كلها، لأن أنا بستهلك مواعين كتير جدا يا جماعة، لأن ولادي كل واحد بياكل في طبق، الرز كل واحد في طبق، الخضار كل واحد في طبق، السلطة كل واحد في طبق، فحتى الصينية يعني لما بنيجي ناكل بنفرش كده مكان واسع جدا عشان ياخدنا كلنا ما شاء الله، والاطباق كلها يعني. اهو ببدأ ارص كل الاطباق. طبعا انا كنت مستخدمة صواني وحاجات كتير، لان كنت عاملة رز رز كنت عاملة نوعين رز، رز بطماطم ورز معمر. ايوه تقريبا. وكنت عاملة كان عندي بواقي اكل في حلل تانية من قبلها بيوم، وكنت عاملة سمك مشوي وسمك مقلي، فتلاقي كان عندي كمية مواعين كبيرة يعني، بسم الله ما شاء الله. ببدأ كلها بقى اخد البلاستيكات مع بعض، وكل حاجة في مكانها بترصيها بقى مظبوط، تسهل عليك لما تيجي تاخديها. وما عنديش بقى في الحوض الا حاجات بسيطة، يعني حاجات بسيطة مكان بواقي الأكل. يعني كان في بواقي مثلا سمك في الطبق، لا شوفوا دلوقتي كان في بواقي أكل رز معمر في الصينية، قاموا بالليل بقى وأنا نايمة حطوا كل ده بسم الله ما شاء الله وكلوه. فلقيت الصبح برضو في الحوض مواعين، ببدأ أرص المواعين دي وهغسل برضو المواعين اللي في الحوض على السريع، كله كده على السريع عشان ما تغيبيش متأخريش وتبقي بتشتغلي في روقان. و وانا بشتغل كده بكون رشه في الارض ميه بالسائل اللي بتستخدميه للتنظيف ايا كان بقى. وبسيب الارض لان بنتي صغيره بتبقى بتاكل شوكولاته حاجه بتبقى ملزقه الدنيا، فبسيب بقى الميه اي حاجه في الارض بتعمل. وبغسل البوتاجاز. وطبعا بعد ما بخلص بقى البوتاجاز طبعا انا كنت حاطه عليه ورق فويل، فلقيت كده اسهل ان كل يوم بطوقه ما بياخدش اكتر من 3 دقايق. بتكون الارض بقى زي ما بقول لكم كده حاطه عليها صابون سائل بتاع، بس نسيت اوريها لكم. بقوم رايحه بقى واخداها بالمساحه كده والشرشوبه في ثواني، وابقى واقفه في الحته نظيفه. كل ده بعمله قبل ما ابدا طبيخ، لان انا بقف بقى في المطبخ وقت طويل بقى. انا بجهز الاكل واحط يعني، وساعات واحد ما بيبقاش عايز ياكل فيجي في وقت تاني يرجع، فبقضي انا معظم وقتي تقريبا في المطبخ. شايفين في ثواني كده. انا بحب اغسل البوتاجاز قبل الاكل لان بتبقى الحلل على البوتاجاز طول الوقت. وزي ما بقول لكم اي حد عنده اطفال عارف الكلام ده، كل شويه بيبقى في طفل عايز ياكل كذا، ففي اكل بيقع على البوتاجاز، فبفضل ان انا اغسله قبل ما ابدا طبيخ. خلاص. وبنبدا بقى اغسل البوتاجاز كده معاكم. و ريتا سحت معايا اهي، حتى هتلاقوا توته بتجري ورايا حواليا في المطبخ. ببدأ اغسل البوتاجاز بتاعي في ثواني، ما بياخدش الا 3 دقايق زي ما قلت لكم، واحطه بقى. البوتاجاز ده يا جماعه بقاله 12 سنه، فيعتبر حالته كده كويسه جدا. وبتضاير بقى على الكام طبق اللي في الحوض دول. انا عندي هناك الليفه اللي هناك دي بتاع غسيل الحوض، محدش يقول لي شكلها وحش يا جماعه، هي والله بغسل بيها بس الحوض مع سلكه ناعمه، دي مخصصاها للحوض، انا حطاها كده عشان اغسل بيها الحوض بعد ما اخلص. وببدأ بقى بجيب بقى بريل نضيف، بريل عشان التاني غسلت بيه البوتاجاز، وببدأ بقى ادعكهم ما بياخدوش حاجه. عندي هنا اللبانه بس مكان ما شربوا لبن بالليل، والصينيه الكبيره اللي تحت دي مكان الرز المعمر، والطبق اللي قدامكم ده كان فيه سمك مشوي. كانوا بقى خلصوا الحاجات دي، ده الكلام ده بقى قاموا بالليل كانوه. هتلاقوا على جنب هنا طبق فيه قرص، حطوا قرص بشاي كده يعني. فلازم حتى لو مش هطبق المطبخ بالليل والله لازم اصبح الاقي مواعين، لان هما مش مظبطين نومهم، مفيش مدارس مفيش كذا، فبيصحوا بقى طول الليل صاحيين رايحين جايين على المطبخ. الطاقة اللي بيطلعوها لازم يعوضوها بالاكل. اهو ببدأ بقى اغسل الكوبايات الاول والمعالق طبعا عشان ميبقاش فيه اي زفارة. كل ده بعمله على السريع قبل ما ابدأ اكل، عشان ابقى بشتغل وانا الحتة نظيفة من حواليا، ماخدش حاجة خالص. طبعا فكرت كتير اجيب غسالة الاطباق، بس ناس كتير
قلقوني منها انها مش كويسه الا في غسيل المعالق والكوبايات، وانا طبعا مشكلتي هي غسيل الحلل والاطباق، هي اللي بتاخد وقت يعني. فقالوا لي حتى الاطباق ما بتسيب فيها بقع، وشفت ريفيوهات كتير عن غسالة الاطباق فقلقت منها بصراحه، لان انا بصراحه المواعين عندي كتير جدا، على طول بغسل مواعين وكان نفسي اشتريها بجد، بس يعني قلقت منها. هنا بكون خلصت اهو كل حاجه، والحوض حواليا نظيف زي ما انتم شايفين كده، كل حاجه نظيفه اهو. ابدا هنا بقى اطبخ وانا قلبي جامد ومرتاح. طلعت كل الحلل طبعا فوق اللي انا هستخدمها، وهبدا احط بقى ايه الحلل على البوتاجاز اللي انا هستخدمها، وهبدا شغل بقى على طول. اسرع حاجه انا بعملها هي الطبيخ. الطبيخ بعمله بسرعه جدا، يعني اي اكله بعملها الحمد لله بتوفيق من ربنا بسرعه. بجيب كيس كده بحطه في قلب حله، وابدا اي بقى حاجه بطلعها، بجهز بقى كل حاجه الاول، بصل، بجهز الطماطم، الخضار، اي حاجه هستعملها. وطبعا الحمام ما كانش متفرز ولا حاجه، ده مغسول ومنقوع اهو. بس اللحمه هي اللي كانت في الفريزر فطلعتها تفك شويه، عشان هم عايزينها مسلوقه بطريقه عاديه خالص، وعايزين شوربه بس كده من غير عصفور ومن غير اي حاجه. عايزين النهارده لان مش كله بياكل حمام، فاللي مش هياكل حمام طالب اللحمه مسلوقه، ولا عايز كباب حله ولا عايز اي حاجه، اي افتكاسات في اللحمه مش موجوده. والبسله برضو هعملها بطريقه تقليديه، انا بس عشان كده بقول لكم ده روتين، لان انا عملت معاكم اللحمه قبل كده. شايفين الرز عايزينه حتى ابيض، قالوا لي يا ماما عايزين النهارده اكل من العادي خالص اهو. الميه بتغلي بتبداي تحطي اللحمه، اظن كلنا بنعرف نسلق لحمه، اوعي تحطيها قبل ما الميه تغلي، بتتصدم بقى كده. خلاص بقى كده خدت الصدمه بتاعتها، عمرها ما تنزلك حاجه في الشوربه. وطبعا بعد ما تحطيها بشويه وتبدا تغلي، بتحطي بقى البهارات اللي هي فلفل اسمر، ورق لوري، البهارات اللي انت عارفاها. بحط معاها دايما بصله سليمه كده. باجي بقى على جنب وابدا اجهز للبسله والحمام. انا كده خلصت من اهم حاجه، الرز واللحمه اللي هم عايزينهم كده. ابدا بقى افرم. عندي بصله كبيره اهي، هاخد نصها على حشوه الحمام، والنص التاني هاخده للبسله. خلاص. وطبعا عندي 3 فصوص توم برضو هفرمهم بقى ايه لوحدهم. خدت نصها على حشوه الحمام. حشوه الحمام هنا عاملاها بطريقه مختلفه عن كل مره، بس هي الطريقه دي اللي انا معتمداها اصلا في طبخ الحمام، واللي جوزي بيحبها وانا بحبها. طبعا زي ما قلت لكم انا مش عامله حمام كتير، لان مش ما عنديش حد بيحبه الا انا وزوجي وابني اهو. ببدا بقى افرم اهو. حطيت البصل والثوم، فرمت ال3 فصوص ثوم، وحطيت البصل والثوم معاهم شويه زيت عباد شمس. انا مبطله اطبخ بالسمنه البلدي بقالي فتره يعني، بقالي مش حوالي اسبوع، لان السمنه عندي كانت خلصت، ويعني لسه عم اسيح بقى السمنه الجديده ان شاء الله، موصيه على سمنه بلدي عم تيجي، بس لان انا ما بعرفش استغنى عنها اساسا. هنا بقى قرن فلفل، وبدات اقطع حته كده مع طماطمايه. يبقى حطيت رز، بصل مفروم، نص قرن فلفل، بس ده ربع قرن لان ده فلفل رومي من الكبير. انا مش عايزه يبقى طعم الفلفل هو اللي طاغي على الاكل، انا عايزه بس ربع قرن فلفل. وطماطمايه بنفس الحجم اللي انتوا شايفينه ده اهو. الطماطم في ناس ما بتحطش على الحمام طماطم، لكن انا حاجه اساسيه عندي في الحشوه هي الطماطم، ما اقدرش استغنى عنها. طبعا انت وحريتك، والفلفل انت الفلفل انت وحريتك، لكن طبعا البصل شيء اساسي. طبعا ما بحطش توم، في ناس بتحط توم، انا ما بحبش طعم التوم ولا في المحشي ولا في الحمام ولا اي حاجه محشيه، ما بحبش فيها التوم. لكن اي خضار، يعني في ناس ما بتحطش توم على اللوبيا، انا اي خضار او في اي طبيخ لازم بحط فيه توم. لكن اي محاشي سواء حمام محشي سواء محشي بانواعه ما بحطش فيه توم. رشه بقى بهارات فلفل اسمر ورشه ملح، هو ده البهارات اللي انا عايزاها. الطريقه دي جميله جدا يا جماعه، بس عايزاكم بس تجربوها. خلاص. طبعا وانا بس بشتغل معاكم فجاه كده لقيت ابني حط لي الذره ومشي. ده الطبيعي، كل مره حد بيجي يحط لي حاجه على الكاونتر ويمشي، ده الطبيعي بتاعي، وهو بعد شويه هيجي ياخده. ببدا احط الطماطم بقى في الخلاطه هي بتاع البسله وافرمها. وطبعا لازم تصفيها يا جماعه، الناس اللي بتطبخ
الخضار من غير ما تصفي الطماطم بيبقى شكل التفل بتاع الطماطم وحش. بنتي اهي جات سحبت الذره وراحت تاكله وجريت. هنا البسله شوحتها كويس مع البصل والثوم لحد ما بدأت تكشكش كده، والبصله والثومه بقت لونها ذهبي. اجمل طريقه تاكلي بيها شويه بسله دي. وطبعا طريقه البسله في اللحمه اللي انا عرفتها لكم قبل كده كانت برضو طريقه روعه. خلاص. وابدا هنا بقى احط هنا الكبد والقنص بتوع الثلاث حمامات، قطعتهم قطع صغيره وابدا اقلبهم. واخد بقى الحمام احشيه بالطريقه اللي قلتها لكم. طبعا انا مطلعه زوره ونقعاه في ميه بملح بسكر بخل بليمون، المحلول النقع اللي انا قلته معاكم قبل كده كذا مره. حطيت فيه الحمام لحد ما صفى نفسه كده، وحطيته في التلاجة بالمحلول ده 3 4 ساعات كده، عشان كده مفيهوش اي ريحه، ريحته جميله، مع ان اصلا الحمام ما بيبقاش زفر يعني، مش زي السمان يعني. وابدا بقى احشي كويس. طبعا عايزه اقولك، عايزه تاكلي حمام مسكر تاخدي الحمام اللي هو ما بيبقاش كبير، اللي هو زي ده. الحمام الصغير ده بيبقى اسمه حمام بلدي. احنا طول عمرنا بنربي الحمام عند في بيت والدي يعني، واعرف انواع الحمام. وعشان تاكلي حمام كويس لازم تجيبي الزغاليل اللي لسه صغيره، ما تجيبيش الحمام الكبير اللي ناشف ده، مبقاش ليه طعم اصلا. دي بقى عايزه اقولك كان طعمها مسكر جدا جدا يعني، بسم الله ما شاء الله. جميله يعني. اهي. وتبداي تحطي الرجل كده تحت التانية، والرقبه بتاع الحمامه تسدي بقى الجزء اللي تحت كده عشان مفيش حاجه تطلع. طبعا عايزه تخلي ما بين الجلد واللحم، دي بحريتك. انا هعمل واحده كده، وانا عملت معاكم قبل كده كنت خلياه. هنا البسله خلاص اتسبكت مع الطماطم. مجهزه بقى بطاطسايه كده مقطعاها مكعبات، ابدا احطها واقلب. وهي البطاطس ما بتاخدش وقت، عشان كده بحطها في الاخر 10 دقايق بالظبط، وهطفي عليها. وكان طعمها رائع والله، كان طعمها جميل جدا. وهنا الحمام حطيته في الشوربه خلاص بيتسلق. وبقيه المواعين بقى، مكان ما غسلت الرز، مكان ما فرمت البصل. برضو عايزه اقول لكم، شايفين يعني، على الرغم ان انا غاسله المواعين قبل كده بيتكوم، لازم بتتكوم حواليكي مواعين. ما تسيبيهاش بقى تكركب حواليك، اغسلي اول باول، لان دول اصلا ما فيهمش دهون ولا اي حاجه. لو سبتيهم وحطيتي بقى عليهم مواعين الغدا هتبصي تلاقي المواعين كلها بقى ايه، دهون، وهتتعذبي. وكده بقى تمام قوي. والحاجات اللي هناك البواقي الاكل دي هكبها برضو. و اهو كيس الزباله بقى جاهز معايا ان انا هرميه، ومفيش حاجات اتبهدلت حواليا. وده المطبخ بقى زي الفل قبل ما ابدا اغرف الاكل. وعندي هنا بتنجانيه سمرة اهي، هقطعها وارش عليها ملح واسيبها برضو على جنب عشان اقليها للعشاء يعني. شايفين الاولاد رايحين جايين حواليا، ربنا يخليهم يا رب. وابدا بقى اقطعها كده وارش عليها ملح، كل حاجه جنب بعضها. الاكل خلي كل حاجه جنب بعضها، ما تعمليش حاجه وتستني على التانية. كل حاجه. ولادي بيجروا حواليا اهم. آه وبيجوا في اي وقت يحط لي حاجه على الرخامه، اهو ارش عليه شويه ملح عشان ما يشربش زيت خالص وهو بيتقلي. وابدا بقى اقلبه في الملح كده واسيبه على جنب. وده الاكل بتاعنا اتغرف. طبعا الشوربه زي ما قلت لكم عاديه، وكل حاجه عاديه، بالهنا والشفا.